حنا طلبنا من les étudiants هما بعد، mais كي تسمع انت des étudiants خرجوا يعيطوا لك حمار ديزاد صحفي حر، ال moral يطيح لك، يولي في الصباط كي يعود l'étudiant هكذا. ما الاخر زيماه، لكن l'étudiant تاعنا الطليه، الاخر جاز الطليه ليه. Oui, il faut des technocrates يا جماعه. شوفوا، الحكم التكنوقراطي هو الحل في الجزائر، والتكنوقراطيه يا جماعة ما تعرفش العاطفه، لا العاطفة الدينية لا العاطفة المجتمعاتيه. تعرف تسوي الاوضاع، تعرف تسوي الاوضاع، تعرف تريقل المشاكل، تعرف تخطط للشعب هذا على 200 سنة. راكم تشوفوا العالم واش صاير فيه، راكم تشوفوا مازال كاين واحد وحكموا الاخ فلان بن فلان والاخت فلان بن فلان، وش تقول عليه greffier تاع ال tribunal. ايه المشكل؟ ما تقوليش حكموا شكون وشكون. هذا نظام استعماري لازم نتصداو له، لازم نطيروه سياسيا لان المعركة سياسيه. لازم يقول لك حكمت عليهم الامم المتحده، الامم المتحدة تاعكم. ما تشوفوا العالم هذا والله déjà الضربة هذه بالك l'ONU risque de disparaître، تجي حاجة اخرى. ما كاين لا امم متحدة لا حقوق البوفكران، y a rien. منطق القوه، على قد بساطك مد رجليك. منطق القوه، منطق القوه، على قد قوتك على قد ما يقادروك، على قد ما عندك حقوق، على قد ما هذا هو العالم. بعد حاكمناهم في جنيف، وش هي جنيف؟ هاي جنيف حكمت على خالد النزار، داير هذاك ثاني حكايته حكايه، هذاك الراس الخامجه هذا حكايته حكايه، vraiment حكايته حكايه. Bon, mais مادام ما عندناش un tribunal تاع الصح في الجزائر والثورة ما نجحتش، الناس هادو بصح même يموت نجبدوه من القبر ونشروه. تيقول لك شرعوا في جنيف، يلا حكمت عليه جنيف، يلا تحكم عليه جنيف. واش هي la Suisse؟ La Suisse دولة ثانية تمشي بالتليفون، عيطوا لها قالت لك نبلوكي les comptes تاع les Russes. مازالوا يخرفوا لكم ونديروا برية. درنا احنا كتبنا من قبل، جربنا، من بعد فهمنا ما كانش. شوفوا، ما كانش محطة ما رحنا لهاش، ما كانش محطة ما رحنا لهاش. كتبنا للسفارات، اول ما نكتب للسفارات حنا les lettres مازالوا عندي درك. ما كانش. من بعد bon درنا حنا غدوه في موقف واحد اخر، واحد يقول لك علاش ما قلتولناش؟ لا لا قلنا لكم، لا لا بعثنا لكم preuves à l'appui، بصح فهمنا الزمناكم الحجة باللي انتم ما تسواوش، والثورة تاعنا نديروها وحدنا. لا ديرها معايا تركيا، لا قطر، لا الامارات، لا السعودية، لا فرنسا، لا الامريكان، لا الروس، لا اليونان. واحد يديرها معايا نديرها حنا هكذا، باش النتيجة تاعها حنا المواطنين الجزائريين احرار في النتيجة تاعنا ونكونوا fiers بالاستقلال تاعنا. وكي ننجحوا فيها حنا اول جوكير تاع القوة امام العالم، درنا الثورة وحدنا وحررنا بلادنا من le néocolonialisme. نزع توفيق وتنصيب نيس رحماني رزام صحاب ترك. Un mot sur la position de Mehri et Aït Ahmed dans 92. مهري نحترمه ربي يرحمه، آيت أحمد نحترم النضال تاعو ربي يرحمه، ماهوش وقتها، وقت ال 92 يخرجوا الملفات وتسمع l'avis تاعي في الناس هذو بكل. Et pire que ça, et pire que ça. Si vous avez du chemin, vous êtes bien en avance sur tous les plans. Oui, on a du chemin. Monsieur Rahmani, que pensez-vous du Covid-19 en général? Était-il instrumentalisé par la Chine et les États-Unis? En seconde phase, il a été instrumentalisé, mais première phase, non. C'était un acte de malveillance. Même la Chine n'est pas impliquée. C'est un acte de malveillance. Les auteurs ont été vraiment maîtrisés. Mais sauf que le client تاعو اللي كان راح يشريه dans des containers vivants non identifiés درك. L'essentiel. Mais il a provoqué la troisième guerre mondiale. La pandémie, c'est la troisième guerre mondiale. Parce que même la deuxième guerre mondiale, les usines ما حبسوش. La pandémie حبسوا. وهادو اللي تشوفوا فيهم دركا c'est ce qu'on appelle les conséquences تاع l'après-guerre. Après la deuxième guerre mondiale، ملي كان ستالين قاعد مع روزفلت وقاعد مع ايزنهاور وقاعد مع كيفاش مع تشرشل et compagnie، ومن بعد ولا l'ennemi تاع l'Ouest. هي دركا في الكوفيد كانوا بكل guerre contre le Covid، ودركا نفس التداعيات، الحرب البارده، روسيا سبت اوكرانيا، الامريكان سبت اوكرانيا، اللعب على ثقيل كما يقول المصري. من الكلمة هذه اللي سلكوا في l'affaire هذه c'est les Européens، c'est pas les Américains. Les Russes، ils sont gagnants parce que ni le gaz russe ni le pétrole russe يقدروا يستغناو عنده، ni la matière première. C'est une guerre de position géostratégique، وراح ندخلوا في مرحلة guerre froide، guerre froide كبيره، voilà، probablement qui va durer facilement une quinzaine d'années. Comme on peut rentrer dans un conflit صح international، parce que قضية la Finlande ou la Suède، si jamais يدخلوا l'OTAN، eh ben c'est clair. La Russie va envahir les pays baltes. Donc la Slovénie, Lituanie ou l'Estonie. Bon, salut monsieur Rahmani، si possible، تحكي لنا على le tapis rouge MALG، merci d'avance. La promotion tapis rouge، monsieur فتحي جودي، promotion tapis rouge. Promotion tapis rouge اللي بعثها المالك تقراها. نحكيو عليها، de toute façon في الحركة الوطنية والثورة نحكيو عليها. Tout le monde veut gouverner، personne ne veut être citoyen. Oui. Pourquoi vous avez échoué à réunir tous les Algériens résidant en France pour faire du lobbying؟ Monsieur Karim، même les Algériens، l'immigration هذه algérienne تاعنا ما جاتش من planète واحدة اخرى. مسيو كريم، كي نجيب لك طارطه تاع كاطو تقص منها الطرف، في رايك نجيبها لك entremets تلقاها tartelette؟ L'immigration تاعنا جاية من الشعب. L'immigration ثاني كاين l'immigré citoyen وكاين الشعب immigré برك. كاين le citoyen اللي ما عجبوش الحال ويحوس ي réclamer على Air Algérie ويحوس ي réclamer على le billet ويحوس ي réclamer علاش بلادو هكذا وعلاش كي يهبط هو يلقى هذيك الصعوبات، وكاين الاخر يلم في الدراهم باش يهبط 2000 اورو وارجع رجع رجع في خاطر خويا المارسي وفي خاطر اختي تاع ليون، يبرح حدا صحابو نجح ويطلع هنا les pattes والدمير. Voilà، والله تلقاه والد ستة هنايا ويدي في les allocs، قاتل ولادو بالشر، من بعد يجي هابط للبلاد. بصح les immigrés اللي عايشين هنا يقريو ولادهم، les citoyens تاع الصح ولادهم يقريوهم قاريين، الاخرين والله ما على بالو بها، والله ما على بالو بها. Donc c'est la même chose. ما تقوليش علاش ما قدرتش، والقدرة الا لله. انا عليا بالمبادره مسيو كريم، انا عليا l'initiative et travailler un programme politique et travailler un programme، une feuille de route pour l'initiative، ماشي عليا la réussite de l'initiative برك. روح انت دير امام ودعي في الهند، دير n'importe quelle initiative، انت مسلم في الهند، tu vaux rien du tout. حتى كي يقتلوك البوليسيه يدوروا à gauche ما يشوفوش. Et ça aussi، c'est du fait parce que bon، ما ندخلش الموضوع هذا.